يعني فيديو جديد، وعايز اقول كده شويه كلام معاكم. صباح الفل الاول، وعاملين ايه؟ ايا كان انت بتشوف الفيديو امتى، يا ريت تنتش اللايك للفيديو واشترك في القناه. شفنا في الاخر كده خالد الغندور طلع وقال كلام برضو على النادي الاهلي، وقال النادي الاهلي على راسه ريشه، وانتوا بتخافوا على مناصبكم من النادي الاهلي، وانتوا بتحطوا النادي الاهلي فوق الجميع. النادي الاهلي مش على راسه ريشه، لو انتوا مرعوبين من النادي الاهلي ما تبقوش تقفوا على الكراسي بتاعتكم قوي كده. نادي الزمالك لا، النادي الاهلي ما بيخوفش، النادي الاهلي ما تخافوش منه، الكراسي مش هتدوم لكم. يعني كلام انا مش عارف ايه هو الداعي لانك انت تتكلم بالطريقه دي، ولكن هو رايك وانت حر فيه. ولكن انا رايي ان الموضوع ابسط من كده بكتير. يعني ايه هي عقوبه كهرباء؟ العقوبه والقانون واللائحه هي اللي بتفصل. مفيش لاعب اتوقع عليه عقوبه 12 مباراه قبل كده، مفيش لاعب اتوقع عليه عقوبه مليون جنيه قبل كده. ما يزعلش حد ان الحق حق، وانت بتقول كلام متناقض، ولكن كل واحد حر. وانا شايف المنطقيه في الكلام هي الافضل، وربنا يوفق الجميع. ولكن ان شاء الله الفتره اللي جايه تكون اهدى من كده. انتظروا كل الفيديوهات الجديده وكل الحصريات وكل الاخبار الجديده الفتره اللي جايه. عشان كده بقول لك اتاكد انك اشتركت في القناه، ولايك للفيديو، وشيروا على قد ما تقدروا. تحياتي ليكم على قناه باكورد مع احمد الافندي. الحقيقه بس عندي سلام.